السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب كلكم تكونوا بخير وسعادة. النهاردة إن شاء الله هننفذ فستان سهرة لأطفال عمر سنتين بدون باترون للمبتدئين. تابعي معايا الفيديو للآخر إن شاء الله. كل خطوة تكون بسيطة وسهلة وتقدري تنفذي معايا الفستان ده بطريقة أحسن كمان إن شاء الله. ما تنسيش الاشتراك في القناة لو انت أول مرة تتابعينا، وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. قناتنا متخصصة لتعليم التفصيل بدون باترون للمبتدئين. أتمنى طبعا إن شاء الله كل الفيديوهات اللي احنا بنقدموها تقدر تفيدكم. لو حابة يكون مشروعك تفصيل فساتين الأطفال، بنصحك بمتابعة قائمة تشغيل فساتين الأطفال على القناة. تفاصيل الفساتين كلها، الفينش العالي اللي ينافس الجاهز إن شاء الله، كل الحاجات دي هتفيدك جدا، فتابعينا وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. الفستان زي ما قلنا العمر سنتين. الأمطار والخامات المستخدمة 1.5 متر ستان مارين، 1.5 متر جوبير أو دانتيل فرنسي أو طول مطرز حسب رغبتك، و3 متر طول خيال، ونص متر بطانة روزيتا، وسوستة سحرية 50 سنتي لون الفستان. هنجيب الستان 1.5 متر ونطبقه نصين بالطريقة ديت، البرسل على البرسل، يعني هيبقى معاكي النص 75 سنتي زي ما انت شايفة. بعدين هندبس دبابيس البرسل على البرسل كده. بعدين نحدد نقطة بالمارك، وبعدين ناخد 2 سنتي نسيبهم كده للسوستة. احنا دلوقتي هنعمل الكلوش. بعد كده هنطلع من تحت لفوق حوالي 34 سنتي، ده طول الكلوش اللي احنا محتاجينه. تمام، شامل طبعا التانية بتاعة الديل والخياطات. وهننزل من فوق لتحت حوالي 40 سنتي، ونعلم نقطة بالمارك، ونبدأ نلف بالطريقة ديت نص دايرة كده زي ما انتوا شايفين. طبعا احب اوضح احنا نزلنا 40 سنتي عشان يكون الوسط معانا فيه زيادات تنفع للكولونات او التانيات او الكسرات اللي انت هتعمليها، او كشكشة حسب رغبتك انت هتعملي الوسط ازاي. وبعدين ننزل نثبت المتر من فوق، وننزل من فوق لتحت الطول اللي احنا حددناه، ونبدأ نعمل النص دايرة بتاعة الديل زي ما انت شايفة كده بالظبط. كده احنا رسمنا الوسط والديل. خلاص هنبدأ نتأكد المقاس بالظبط، يعني طول الجيبة بالظبط 34، عشان قبل ما تقصي لازم تتأكدي ان الطول كويس عشان مش هتعرفي تظبطيه بعد كده. تمام، وتتأكدي برضو انك نزلتي 40 سنتي من فوق لتحت، وتمشي ان الدايرة بالظبط واخداها من اولها لاخرها بنفس الطول. بتتأكدي من كل المقاسات قبل القص. بعدين بتبدأي تقصي، ده شكل الكلوش بعد ما تقص. بعدين بنشيل الزيادات بتاعة القماش من فوق من تحت، طبعا احنا هنستعملها بعد كده في التوب. احنا كده قصينا الكلوش الستان. هناخد الجزء اللي طلعناه من القماش من فوق، ومن ناحية البرسول هناخد 2 سنتي كده نسيبهم للسوستة عشان هنعمل الظهر بتاع الفستان، ظهر التوب. هنحط دبابيس عشان نقفل البرسول على البرسول. بعد كده هنرسم خط مستقيم وهمي بس عشان نظبط الخط، هنرسم عليه دخلة الرقبة والكتف وكده. تمام، عشان القماشة مش متساوية معانا. بعدين هندخل دخلة الرقبة 5 سنتي ونحط علامة بالمارك. بعدين هننزل 1.5 سنتي نزلة الكتف، وبعدين ناخد طول الكتف 6.5 سنتي شامل نص سنتي خياطة. بعد كده هناخد طول الطب ابتداء من النقطة دي 24 سنتي شامل 2 سنتي خياطة، ونحدد علامة بالمارك. وبعدين نرسم الخط المستقيم بتاع الوسط. بعد كده هننزل عمق رقبة الخلفة هيكون 2.5 سنتي. بعد كده هنحدد طول الجيرة او حردة الابط ابتداء من النقطة ديت 12.5، ونحط علامة بالمارك. بعد كده هنحدد ربع محيط الصدر 13.5، ونعلم بالمارك،
وربع محيط الوسط 13.5، ونحط علامة بالماركة ونوصل النقطتين ببعض. بعد كده هنطلع 5 سنتي زيادات في حالة الاحتياج للتوسيع، لو كبرت تخنت فسيبي وسع دايما. بعدين هنطلع 1 سنتي من تحت لفوق، وبعدين نعدل خط الوسط بالطريقة دي. بعدين نرسم حردة الجيرو بعد ما ندخل نص عرض الظهر اللي هو 11 سنتي. احنا هنخلي الظهر بشكل 7، طولها 14 سنتي النازلة بتاعت ال7. بعد كده هنبدأ نقص على الحدود اللي احنا رسمناها، بس مش هنقص السبعة بتاعت الظهر. تمام زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنجيب باقي القماش اللي طالع من الكلوش من تحت، وبعدين هنطبقه بالطريقة دي. والجزء اللي ناحية ايدي هيكون مقفول، هحط دبابيس عليه عشان ما يتحركش، واحط باترون الظهر اللي احنا قصيناه عليه، وهطلع ال2 سنتي بتوع السوسته لبره زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين ابدأ اقص كده. احنا قصينا الامام والخلف. طبعا هعمل تعديلات على باترون الامام. الاول هنحدد خط الجنب في الجزء بتاع الامام بالطريقه ديت. بعد كده هعدل عمق رقبة الامام، هننزل 5 سنتي، يعني الخلف هيكون نزلنا 2.5، ومن الامام هننزل 5 سنتي. وبعدين نقص الزيادة ديت. وحردة الجيرو هندخل حوالي نص سنتي بالطريقة دي، بعدين نقصها. دي التعديلات اللي احنا بنعملها في الامام. ودلوقتي هنقص شكل ال7 في الظهر بتاع الفستان بالطريقة دي زي ما احنا قلنا، عشان هنخلي الظهر مفتوح والرقبة من قدام مقفولة. تمام كده احنا قصينا الامام والخلف. هنكرر نفس الشكل ده عشان نعمل البطانة. انا بعمل البطانة من الستان برضو، بتكون اقيم وانضف. بعد كده هنجيب القماشة السواريه ايا كان نوعها، وبعدين هنطبقها قد مقاس الامام والظهر، ونقص الامام والظهر عليها بنفس الشكل كده. تمام بعد ما قصينا الامام والخلف من القماشة المطرزة هنسويها طبعا، وبعدين نحط الفستونة على الفستونة، يعني شكل الكنار بتاعها ايا كان شكله هتطبقيه على بعضه نصين. تمام زي ما انت شايفة كده، تبقى الفستونة على الفستونة بالظبط. ده باقي 1.5 متر بعد ما قصينا الامام والخلف. هنحدد طول من الفستونة لفوق كده 34 سنتي، ده طول الجيبة اللي هتتعمل كولونات على الستان. تمام والجزء اللي من فوق ده زيادة مش عايزينه دلوقتي، احنا عايزين بس اللي هو 34 سنتي اللي احنا قصيناهم. تمام بعد كده هنشيل الامام اللي هو بيكون حتة واحدة على بعضيها، والنص التاني هو حتة واحدة بس انا هفصله من النص عشان ده خط الظهر بتاع الجيبة اللي هيكون برضو جهة السوستة، فلازم نفصله نصين بالطريقة دي. يعني الفوق ده الامام واللي تحت الخلف. بعد كده احط دبابيس زي ما انتوا شايفين، ده هيكون خط السوستة اللي احنا عاملينه بالدبابيس، يبقى الامام والخلف خلاص قصيناهم. بعد كده هنجيب القماشة الروزيتا ونطبق العرض بالطريقة دي، وناخد طول 30 سنتي، وبعد كده بنقصها. ده طول البطانة اللي احنا محتاجينها. الكشكشة هتكون بعرض القماش اللي هو 1.5 متر.
بعد كده هنجيب الطول الخيال ونطبق الطول نصين والعرض مرتين بالطريقة دي بحيث يكون الشكل قدامك كده. وبعدين نقسمه أطوال، هنقسم 30 سنتي 4 أدوار، كل دور 30 سنتي، كل دور هيكون فيه طبقتين طول بعرض 3 متر. يعني مجموع الطبقات هيكون 8 طبقات طول بعرض 3 متر كشكشة كل طبقة. تمام، دي كده الكلوش الستان اللي احنا كنا قصيناها. هنبدأ نخيط بقى، هنسيب الجزء ده بدون خياطة عشان السوستة، وبعدين هنخيط الجزء ده. تمام، وتانية الديل بتكون بالطريقة دي، تانيتين في قلب بعض. ناخدها على المكنة ونخيط خط الظهر الأول زي ما قلنا، ونسيب الجزء اللي فوق ده للسوستة، لأن بخلي السوستة تعدي خط الوسط. وبعد كده هنبدأ نتني الديل تانيتين في قلب بعض بالشكل ده. ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكومنت ولايك للفيديو لو ان شاء الله شرحنا عجبك. وتابعينا على حساباتنا على السوشيال ميديا، الفيسبوك وانستجرام والتيك توك، بنزل فيديوهات كتير اوضح للفساتين اللي احنا بننفذها. خلاص احنا خيطنا، هنكوي طبعا كل حاجة اول باول زي ما انتوا متعودين مننا. بعد كده هنجيب القماشة المطرزة ونبدأ نقفل خط الظهر اللي احنا كنا فاتحينه. بنحدد طبعا برضو الطول اللي هنسيبه مفتوح للسوستة، بيكون قد الجزء اللي احنا سيبناه في الستان ده بدون خياطة. وبعدين من تحت بنخيط الفستونة على الفستونة، لازم تتأكدي. تمام، وبتاخديها على المكنة وتخيطيها. تابعي معايا لآخر الفيديو كل خطوات تنفيذ الفستان. الفستان زي ما قلنا ان هو بدون باترون للمبتدئين، ان شاء الله هنسهل عليكي الخياطة، وان شاء الله ده يكون مشروعك البسيط بدون راس مال، وان شاء الله باذن الله يكون مصدر رزق ليكي. اكوي كل حاجات انت بتخيطيها اول باول. لما بتكوني مخلصه الفستان تقريبا بتكوني كاويه خلاص كله، يعني فاضل حاجات بسيطه جدا، فاهمه؟ وده بيخليكي انت نفسك مبسوطه بالنتيجه. تمام، هتخيطي بعد كده الخطين الجنب. تمام، بتحطي الامام على الخلف وبتخيطي خطين الجنب على المكنه زي ما انت شايفه كده. بعد كده هنحدد بالدبابيس 4 نقط على الجزء بتاع الوسط، منتصف الامام ومنتصف الخلف، وطبعا خطين الجنب معروفين. تمام، ده الخلف، والدبوس اللي حطيناه كان منتصف الامام، ونبدأ من منتصف الامام نعمل اول كلونة، اللي هي الكلونات بقى كسرات كده عريضة. تمام، هي القماشة تقيلة شوية ف يعني متعبة في الخياطة عشان تقيلة زي الجوبير كده. تمام، احنا هنعمل دلوقتي لحد ما نجيب محيط الوسط بالظبط بتاع البنوتة، هنعمل كولونات بالطريقة دي، وبعدين بناخدها على المكنة ونخيطها. طبعا الفستان ده ممكن تغيري المقاسات حسب العمر اللي انتي هتحتاجي تعملي ليه. والطول طبعا برضو انت ممكن تطولي، ممكن تخليه نفس الطول زي ما انت عايزة. اهم حاجة تركزي في خطوات الفينش، يعني انت غيري المقاسات زي ما انت عايزة في كل الموديلات اللي احنا بننفذها. تمام، وبس ركزي مع الفينش عشان ده اللي هيفيدك، سواء بتنفذي الفستان ده للأطفال أو نفس الفستان بيتنفذ للكبار بمقاسات الكبار طبعا، بس الكبار بيبقى ليهم بنس. تمام، نفس الفينش بيتعمل للاتنين. وبعد ما عملنا كولونات في القماشة المطرزة هنبدأ نقفل التوب الستان. هنبدأ نقفل بطانة التوب. البطانة بتكون من الستان زي ما قلنا، هتجيب الخلف على الأمام بالطريقة دي، ونبدأ نحطهم ونظبطهم عشان نخيط خطين الجنب على المكنة وكمان خط الكتف. بعد كده هنجيب التوب من الامام والخلف، بس التوب بقى اللي هو عليه طبقة الشوبير او الدانتيل او اي خامة انت استعملتيها. تمام، هتفردي الستان وتحطي فوقيه طبقة القماش المطرز ايا كان نوعه، او الدانتيل او ايا كان الخامة اللي انت مستعملها، وتبدأي تسرجي او تعملي بالدبابيس تثبتيهم في بعض بالطريقة دي، امام وخلف. احنا كده ثبتنا الخلف، هنبدأ نثبت الامام طبقتين على بعض.
وبعد ما ثبتنا الطبقتين على بعض بنسرفلهم زي ما انت شايفة، بنثبتهم بالسرفلة. وبعد كده بنحط الخلف على الامام ونخيط خط الجنب وخط الكتف بالطريقة دي على المكنة. زي ما انتوا شايفين كده احنا خلاص خيطنا خطين الجنب وخط الكتف للتوب. بعد كده هنبدأ نقفل البطانة في التوب. البطانة الستان هيكون الوش القماشة في وش القماشة، ونبدأ من عند خط الكتف، خطين الكتف مقابلين لبعض زي ما انتوا شايفين، خط الكتف مقابل خط الكتف. لو اول مرة تتابعينا ومكملة معانا لحد دلوقتي، اتمنى طبعا اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتابعي قائمة تشغيل فساتين الاطفال هتستفيدي جدا منها. زي ما انتوا شايفين احنا بنثبت البطانة في التوب بالدبابيس من عند دوران الرقبة امام وخلف بالطريقة دي. بلاش تجري الفيديو عشان تشوفي كل خطوات الفينش وتطلع معاكي مظبوطة. بعد كده هنخيط الجزء اللي احنا ثبتناه ده على المكنة زي ما انتوا شايفين كده. هسيب لكم في صندوق الوصف كل حساباتنا على السوشيال ميديا لو حابة تحجزي اي فستان بنشحن لأي مكان، وكمان لو حابة تسألي او تستفسري عن اي حاجة تحت امرك في اي وقت. احنا كده خلاص بعد ما خيطنا بنبدأ نعمل تفتيحات بسيطة بالمقص كده عشان نريح دوران الرقبة امام وخلف، ونريح الخياطة زي ما انت شايفة، تفتيحات بسيطة. وده شكل الطب بعد ما قفلنا البطانة من عند الرقبة. طبعا بنكوي برضو زي ما قلنا كل حاجة اول باول عشان تكوني مرتاحة، وبنكوي الزيادات ونفتحها. كل حاجة خيطناها بتبدأي تفتحيها بالمكوى. تمام. دلوقتي هنبدأ نقفل حردة الإبط أو الجيرو بالطريقة دي. بتقلبي كده الطب وتبدأي تحطي خط الجنب مقابل خط الجنب بتاع البطانة، خط الجنب الطب مقابل خط الجنب البطانة، ونحط دبابيس. وهنقفل نص الحردة الأول من أول هنا، بتحطي دبابيس تثبتي البطانة نص حردة البطانة في نص حردة التوب بالطريقة دي لحد ما توصلي لخط الكتف. يعني بنبدأ من خط الجنب لحد خط الكتف عشان نقفل نص الجيرو. تمام، مش بنقفل الجيرو كامل، لا بنقفل نص الحردة بتاعة الإبط الأول زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بناخدها على المكنة ونخيطها. وده شكلها بعد ما تخيط. بنعمل زي ما عملنا في الرقبة، بنعمل تفتيحات بالمقص بسيطة كده عشان نريح الدوران معانا. تمام، وما يبقاش مشدود زي ما انت شايفة كده بالظبط. دلوقتي هوريكي شكلها من قدام بعد ما اتخيطت نص الحردة. شوفي الفينش بيكون شكلها كده. طبعا بعد ما تتكوي هتبقى شكلها احلى كمان. كده هنبدأ نعمل النص التاني بنفس الطريقة. نبدأ من عند خط الجنب لحد خط الكتف، بنثبتهم في بعض وبعد كده بناخدهم على المكنة ونخيطهم زي ما انت شايفة كده. وده شكلها بعد ما اتخيط، وبرضو عملنا التفتيحات زي ما قلنا زي ما انت شايفة كده. ده شكلها من قدام من جوه. طبعا بتكوي زي ما قلنا بعد ما تخلصي. دلوقتي هنبدأ نعمل الكولونات في الكلوش الستان. بنحدد بالدبابيس منتصف الأمام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب ب4 دبابيس بالطريقة ديت.
وبعد كده بنبدأ من عند منتصف الأمام نعمل أول كولونة. نبدأ نعمل الكولونات من عند منتصف الأمام بالطريقة دي، كسرات عريضة زي ما انت شايفة، لحد ما تجيبي دوران وسط البنوتة بالظبط. تلفي الوسط بنفس الطريقة لحد ما تجيبي دوران الوسط اللي انت محتاجاه. تمام. بعد كده بتاخديها على المكنة وتخيطيها. ودي كل اجزاء الفستان اللي احنا قصيناها وخيطناها، البطانة الروزيتا بعد ما عملنا كولونات في الوسط على قد دوران الوسط البنوتة بالظبط. وديت الكلوش الستان بعد ما عملناها كولونات وتنينا الديل تانيتين في قلب بعض وكوناها. ودي الكلوش او الجيبة التل مطرز او الجبير، وده الطب من الظهر بالسبعة بتاعة الظهر. ودي طبقات الطل اللي هننفش بيها الفستان، وهتكون 8 طبقات طل، كل طبقة بعرض 3 متر كشكشة. كل الأجزاء طبعا مكوية أول بأول، بحيث ان احنا لما نقفل الفستان في بعض زي ما انت شايفة كده ده الطب من جوه، وطبعا مكوي زي ما انت شايفة التفتيح بتاع زيادة مكوية. كل حاجة مكوية أول بأول، بحيث ان احنا يدوب هنقفل الفستان تقريبا احنا كاويين كل الفستان. ده شكل الطب من الأمام. ودي أجزاء الطل اللي احنا هنعمل بيها نفشة الفستان، الجبونة الطل والكلوش والبطانة والجزء المطرز ايا كان نوع القماشة اللي انت هتستعمليها. صورت لكم بكذا الشكل كل الاجزاء عشان تشوفوها قبل ما نقفل الفستان في بعضه. كل حاجة مشروحة في الفيديو بالتفصيل. انا مستنية رأيكم في الكومنتات ان شاء الله بعد ما تشوفوا الفيديو كامل وتشوفوا شكل الفستان على البنوتة كمان. يا رب اقدر افيدكم دايما، ان شاء الله الخطوات تكون بسيطة معاكم. وده شكل الطل وهو بيتكشكش بدواسة المكنة العادية، انتي مش محتاجة دواسة مخصوص ولا حاجة. تمام. ده شكله بتكشكشي عرض القماشة الطل اللي هو 3 متر في كل طبقة. ده شكل الكشكشة وزي ما انت شايفة. دلوقتي هنجيب الكلوش الستان بعد ما عملنا كولونات فيه، وهنحدد بالدبابيس كده منتصف الامام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب زي ما انتوا شايفين كده، عشان هنبدأ نثبت عليه القماشة المطرزة او الجبير او الدانتيل ايا كان نوع القماشة اللي انت استعملتيها. بعد كده هنجيب الجيب المطرز من القماشة المطرزة الدانتيل او الجبير ايا كان القماشة اللي انت استعملتيها، وهنبدأ نحدد عليها برضو عند الوسط كده 4 اتجاهات بالدبابيس، منتصف الامام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب. بعد كده هنبدأ نثبتها في الكلوش الستان بالطريقة دي. هنخلي منتصف الخلف مقابل منتصف الخلف في الكلوش الستان زي ما انت شايفة. طبعا احنا الفتحة دي اللي احنا سايبينها للسوستة، لان السوستة بنخليها تعدي خط الوسط، فهنثبت من الخلف بالطريقة دي الاول الاتنين في بعض. بعد كده بنثبت من عند نقطتين الجنب بنفس الطريقة، ومن منتصف الامام بنفس الطريقة. زي ما انتوا شايفين بنثبت بالدبابيس الطبقتين في بعض من عند الوسط زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده بناخدها على المكنة ونخيط الوسط.
وده شكل الجزء الأسفل من الفستان لما ثبتنا الطبقة المطرزة في الكلوش الستان من عند خط الوسط. دلوقتي هنبدأ نقفل التوب في الجزء الأسفل من الفستان، بنحدد منتصف أمام التوب بدبوس بالطريقة دي، وبرضو حاطين دبوس في منتصف أمام الكلوش، وبعدين بنثبت التوب في الجزء الأسفل من الفستان بالطريقة دي. نبدأ منتصف الأمام وبعدين نقطتين الجنب وبعدين نقطة الخلف أو خط الخلف بتاع السوستة. بعد كده بنكمل دبابيس على دوران الوسط بالكامل. نثبت الجزء الأعلى من الفستان بالجزء الأسفل من الفستان، يعني التوب في الكلوش بالطريقة دي. وبعد ما ثبتنا بالدبابيس بناخدها على المكنة ونخيطها. وكده ثبتنا الطب في الكلوش. زي ما انتوا شايفين الفستان ده ممكن يكون كده بس بدون نفشة من تحت لو انت حبيتي، تمام. ويا دوب تركبي السوستة وخلاص على كده وتقفلي البطانة من عند الوسط. انما لو عايزة تنفشيه بقى كملي معانا لاخر الفيديو. دلوقتي هنبدأ نعرف ازاي نركب السوستة السحرية. هنقفل خط الظهر بالدبابيس بالطريقة دي بعد ال2 سنتي اللي احنا كنا سايبينهم للسوستة، تمام. زي ما قلنا احنا بنخلي السوستة تعدي خط الوسط عشان يكون الفستان سهل في القلع واللبس، بيتلبس من تحت ويتقلع من تحت عادي جدا، تمام. بعد ما قفلنا الظهر بالدبابيس هنبدأ نجيب السوستة السحرية، نخلي ظهر السوستة مقابل لوشك وتبقي انتي مفتحة ال2 سنتي اللي احنا سايبينهم للسوستة، وتبدأي تدبسي السوستة من الطرفين بالطريقة دي وهي مقفولة على ال2 سنتي اللي احنا كنا سايبينهم للسوستة في التوب، تمام. تدبسي لحد الطول اللي انتي محدداه اللي هو بيعدي خط الوسط زي ما قلنا بالطريقة دي. ناس كتير كانت بتسألني على طريقة تركيب السوستة السحرية. كل الفيديوهات اللي احنا شرحناها موضحين طريقة تركيب السوستة السحرية بدون احتياج لدواسة مخصوص للسوستة السحرية. تقدري تراجعي كل الفيديوهات اللي احنا شرحناها على القناة، وان شاء الله تستفيدي وتركبيها بطريقة صحيحة وبسيطة جدا، ما تقلقيش خالص. وهتكون السوستة مستخبية مش باينة خالص معاكي. حتى لو انت مستعملة لون مختلف برضو مش هيفرق معاكي كتير، مش هيبان معاكي خالص وهي مقفولة، تمام. وبعد ما دبسنا السوستة بنشيل الدبابيس اللي احنا قافلين بيها خط الظهر. بنشيل الدبابيس اللي احنا قافلين بيها خط الظهر، مش بنشيل الدبابيس اللي مركبين بيها السوستة، تمام. ونبدأ نفتح السوستة بالطريقة دي زي ما انتوا شايفين كده، وبعدين بناخدها على المكنة ونخيطها. بتخيطي السوستة ازاي؟ بتمشي جنب السنون بالظبط، جنب السنون بالظبط بتمشي بيها بدون احتياج لدواسة مخصوص للسوستة السحرية ولا حاجة خالص. بدواسة المكنة العادية بتمشي جنب السنون بالظبط زي ما انت شايفة كده بالظبط. لو متابعة معانا الفيديو لحد دلوقتي بفكرك بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وطبعا كومنت ان شاء الله برأيكم بعد ما تشوفي الفيديو للآخر. بعد ما خيطنا السوستة بنقلب البطانة بالطريقة دي ونبدأ نقفل من ناحية الرقبة الأول الجزء اللي من ناحية السوستة زي ما انتوا شايفين كده.
وبعد كده بنقفل البطانة في الطب من ناحية السوستة زي ما انتوا شايفين كده، بنمشي على الجزء الفاضي ده في السوستة. تمام. اتمنى الطريقة تكون واضحة ليكم، هي بسيطة جدا. بعد كده بنقص الزاوية دي وبنقلب البطانة بالطريقة دي كده. احنا قفلنا البطانة في الطب من ناحية السوستة، شايفين ده الفينش من ناحية السوستة. تمام. ونبدأ نعمل الطرف التاني في السوستة بنفس الطريقة، بنمشي جنب السنون بالظبط زي ما انتوا شايفين كده. وبعد ما خيطنا السوستة بنشيل الدبابيس اللي احنا كنا مثبتين بيها السوستة، ونبدأ برضو نعمل تقفيلة البطانة من عند السوستة. الأول بنقفل من عند الرقبة، آخر الرقبة جنب السوستة بالطريقة دي. وبعد كده بنقفل البطانة في الطب من عند السوستة من الظهر بالطريقة دي، بنمشي على الجزء الفاضي في السوستة. وبعد كده بنقص الزاوية دي ونقلب البطانة. ده شكل الفينش بتاع تقفيل البطانة في الطب من جهة السوستة. بعد كده بنقفل السوستة طول معين كده، بنسيبه بزيادة وبعدين بنقص زيادة. قفلنا على المكنة الجزء ده عشان السوستة ما تتفكش او تطلع للآخر مننا. بعد كده هنقلب الفستان ونبدأ نقفل السوستة. وده شكل السوستة السحرية بعد ما تركبت زي ما انتوا شايفين كده. بتبقى مستخبية خالص، بس لو في تقل من عند الوسط حاولي ما تقفليش السوستة جامد من عند الوسط، بتسيبي جزء كده باين عشان في القفل والفتح لو انت مش متمكنة ما يتقطعش منك، قصدي الام يعني او كده ما يتقطعش منها، لان ده الجزء اللي محمل التقل كله بتاع القماش، فتسيبيه مريح سيكة كده، حاجة بسيطة جدا، فاهمة؟ وده شكل الفستان كده تقريبا كده خلص. ممكن لو انت مش عايزاه منفوش هتسيبيه كده وتقفلي البطانه بس بسراجه بالشكل ده، تتنيها كده والسراجيه سراجه مستخبيه، يبقى كده الفستان انت خلصتيه. لو مش عايزه تنفشيه بطول تاني تمام، وتكويها طبعا. دلوقتي احنا هنحتاج ان احنا ننفشه، فهنجيب البطانه الروزيتا بعد ما عملنا فيها كولونات او كسرات عريضه، ونبدا بالدبابيس نحدد منتصف الامام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنجيب الطل، الجزء اللي احنا سايبينه مفتوح من فوق جهة الظهر، هنقص البرسل بالطريقة دي. وبعدين هنحدد على الوسط برضو بالدبابيس منتصف الامام ومنتصف الخلف ونقطتين الجنب. وهنبدأ نثبت الطل في البطانة الروزيتا بالطريقة دي. فتحة الظهر في الطل مقابل فتحة الظهر في البطانة الروزيتا بالطريقة دي، وندبس بالدبابيس. والدبوس اللي محددين بيه نقطة الجنب في الطل والبطانة هيكونوا مقابلين لبعض، والدبوس اللي محددين بيه منتصف الأمام في الطل والبطانة هيكونوا مقابلين لبعض، وهكذا لحد ما ندبس الطل في البطانة الروزيتا طبقة طبقة بالطريقة دي نفس الشكل كده. وبعد ما نركب ال8 طبقات طل بنفس الطريقة هناخدها على المكنة ونخيطها. بعد كده هنجيب البطانة نقسمها نصين ونحدد بدبوس منتصف الأمام بالطريقة دي عشان نركب فيها الجبونة الطل
اللي احنا عملناها. ده شكل الجبونة بعد ما عملنا فيها 8 طبقات فوق طبقة الروزيتا. هنحدد بدبوس برضو منتصف الامام، وهندخل الطب من تحت بالطريقة دي، والدبوس اللي احنا محددين بيه منتصف امام البطانة الستان هيكون مقابل الدبوس اللي محددين بيه منتصف امام الجبونة التل بالطريقة دي. وش الطب في مقابل الروزيتا، مقابل وش الروزيتا. تمام. ونقطة الظهر برضو هتتقفل، يعني خط الظهر في الظهر البطانة مقابل خط الظهر بتاع جبونة التل. نبدأ ندبس، وخط الجنب مقابل نقطة الجنب في الجبونة التل وندبسها، وهكذا لحد ما نركب الجبونة التل في الوسط بتاع البطانة بالطريقة دي. وبعد ما ندبس الجبونة التل في وسط البطانة الستان بناخد على المكنة ونخيطها كده. احنا ركبنا البطانة في الفستان. ده شكلها من عند الوسط وهي متقفلة في الفستان. طبعا الزيادات كلها مستخبية بين البطانة والفستان. هنبدأ نقفل من الجزء اللي هو تحت الوسط من الظهر من عند السوستة بالطريقة دي على المكنة. خلاص احنا بعد ما خلصنا الفستان دلوقتي هنعمل الحزام والفيونكة. هنجيب الحزام نص و35. طبعا انتي بتاخدي نص دوران الوسط بتاع البنوتة وزيادة شوية عشان يبقى مرتاح معاكي، والعرض 5 سنتي. وقصينا القطعتين دول للفيونكة من الستان ومن القماشة المشغولة. زي ما انتوا شايفين القماشة المشغولة هناخد نصها 20 سنتي ونتنيها نصين بالطريقة دي، و25 سنتي من هنا. الجنب ده مفتوح والجنب التاني مقفول زي ما انتوا شايفين. ونبدأ نحدد من النقطة دي ان النقطة دي مفتوحة والاتنين دول متخيطين على المكنة. وفي الستان برضو هناخد 20 سنتي و28 سنتي، ونسيب النقطة اللي في النص دي مفتوحة ونخيط من الجنبين. تمام. اللي في النص هنسيبها مفتوحة عشان نقلب منها الفيونكة على الوش. وبعد ما خيطنا زي ما انتوا شايفين هنخيط من الجنبين بالطريقة دي، من الجنب ده ومن الجنب ده. ونفس الموضوع في القماشة المشغولة، هنخيط من الجنب ده ومن الجنب ده، والنقطة دي سايبينها مفتوحة عشان نقلب الفيونكة على الوش بالطريقة دي. وبعد ما قلبناها على الوش بنبدأ بالمقص كده او اي حاجة نطلع الاحرف تكون بارزة معانا كده مش داخلة لجوه. تمام. وهنقلب الستان بنفس الطريقة. كملي معايا الفيديو للاخر عشان تشوفي شكل الفستان كمان في اللبس على البنوتة. ولو مهتمة تعملي مشروع عن تفصيل فساتين الأطفال تابعي معايا قائمة تشغيل فساتين أطفال على قناتنا، وإن شاء الله نقدر نفيدك بكل التفاصيل والفينش العالي اللي يخليك تنافسي جاهز كمان. أتمنى لو انت لسه متابعة معنا الفيديو لحد دلوقتي انك تكوني عملت اشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وطبعا مستنية رأيك في الكومنت، وأتمنى ان كل الشرح ده يكون بجد مفيد ليكي ويقدر يساعدك انك تنفذي موديلات احلى من كده كمان. ده شكل الفيونكتين بعد ما حطيناهم على بعض. هنبدأ نثبتهم بخيط كده بالطريقة دي، نلفهم من النص. تمام زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنجيب جزء من الستان ونتنيه بالطريقة دي عشان نحطه في النص نثبت بيه الفيونكتين
في بعض بالطريقة دي ونخيطها بالإبرة. بعد كده من ورا ناخدها ورس كده بسيطة، وده شكل الفيونكة بعد ما خلصناهم. طبعا انت تقدري تعملي الفيونكة زي ما تحبي، ممكن ستان بس، ممكن الخامتين دول مع بعض، يعني الطول والعرض والحاجات دي حسب رغبتك. تمام، انت مش متقيدة بحاجة، ممكن تعمليها بعرض الظهر كله، ممكن اصغر. تمام، فحسب ذوقك يعني بتعملي. تمام، الحزام بنبدأ نقلبه بالطريقة دي ونخيطه على المكنة زي ما انت شايفة. طبعا الحزام لو القماشة خفيفة بتحطي فيها فازلين، بس هي القماشة تقيلة فمش محتاجة. وبعدين نبدأ نقلب الحزام على الوش بالطريقة دي. برضو تحديد عرض الحزام بيرجع لرغبتك، يعني زي ما تحبي، عريض رفيع زي ما انت عايزة. وبعد ما قلبنا الحزام على الوش بنكويه طبعا. وده شكل الفستان بعد ما خلص. الحزام بركبه بلقطة مستخبية كده، غرز مستخبية، وبركب الفيونكة في النص بالظبط، وطرف منها بثبته بغرزة مستخبية، والطرف التاني متركب بكبسولة بالطريقة دي. وتبدأي تفتحي السوست عشان تشوفي الفينش معانا. شايفة ده الفينش، والزيادات كلها مستخبية بين البطانة والفستان. لما تيجي تقفلي السوستة بتشدي الفستان من تحت كده، وتعلمي الأم تقفلها بالطريقة دي، تشدي الفستان من تحت كده والطرف التاني ماسك السوستة، وحد بيضم لها السوستة يفضل يعني، وتبدأ تقفلها. وبعد ما تخلصي بتقفلي الفيونكة من الطرف اللي فيه الكبسولة، وده بيكون شكلها. اتمنى الفستان يكون عجبكم، والفينش بجد يكون بسيط وسهل ويطلع قيم معاكم بالطريقه دي. تابعي معايا شكل الفستان في اللبس كمان لاخر الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد ان شاء الله. مستنيه رايكم في الكومنتات ودعمكم لينا عشان نقدر ننفذ لكم موديلات اكتر، وطريقه الشرح بدون باترون دايما زي ما انتم متعودين. يا رب دايما نقدر نفيدكم. ما تنسوش تتابعوا قائمه تشغيل فساتين اطفال وقائمة فساتين سواري أو سهرة. هتلاقي فساتين كتير للكبار برضو، يمكن فساتين الأطفال احنا مهتمين بيها أكتر، لأن يعني بنحب شغل فساتين الأطفال. بس إن شاء الله تتابعوا معانا كل الفيديوهات أيا كان نوعها اللي احنا بننزلها على القناة. ويلا بقى كومنتات كتير، اللي تابعوا معايا الفيديو للاخر قولوا لي رايكم في كل اللي انتوا شفتوه. لو في حاجه مش واضحه معاكم قولوا لي برضو في كومنت، ولو عجبكم قولوا لي رايكم. انا عايزه دعم كتير بقى عشان انزل لكم شغل اكتر، في شغل كتير ان شاء الله هينزل على القناه قريب. ما تنسيش تتابعي معايا كل الفيديوهات اللي هتنزل، فعلي الجرس عشان يوصلك اشعار بكل جديد ان شاء الله، سواء فساتين اطفال او فساتين سهره للكبار، وكمان فساتين خروج ان شاء الله. نقدر نفيدكم على قد ما نقدر، خصوصا للمبتدئين اللي حابين يبداوا مشروع صغير بدون خبرة مسبقة. ان شاء الله نسهل عليهم المشروع ده وبدايته ان شاء الله. تابعي اخر دقيقة في الفيديو عشان تشوفي الفستان على البنوتة، شكلها قمر خالص ما شاء الله، ربنا يحفظها لمامتها. وحساباتنا كلها هتلاقوها في صندوق الوصف تحت الفيديو ان شاء الله. لو حبيتي تسألي اي سؤال او تحجزي اي فستان تقدري تراسلينا على اي حساب لينا على السوشيال ميديا. ودي شكل البنوتة ما شاء الله، الله اكبر، ربنا يحفظها لمامتها. غلبتني شوية في التصوير بس تمام، عدت يعني. يا رب يكون عجبكم، وان شاء الله ان شاء الله ننفذ موديلات احلى واكتر الفترة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.